السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حميد في درس جديد في فورماسيون جديدة. اليوم إن شاء الله غادي ندوي على لي ديزاين باترن بجافا. دونك حاولت أنني نبدا بلي ديزاين باترن باش نانتيغريهم في لا فورماسيون سوا دو جافا سوا دو جو اكسيتيرا، حيت كيف ما كنقول وكنعاود حنا اوني لا بوغ ادوبتي واحد لو ستيل دو كود كي سو باز سور لي بون براتيك. هادشي علاش حنا هنايا. دونك ارتأيت انني نخدم ديزاين باترن او بيان لي باترون دو كونسيبسيون. مي اشنو هما لي باترون دو كونسيبسيون؟ ما غاديش نطول الهضره بزاف، مي بور نو لي باترون دو كونسيبسيون هما واحد لا سوليسيون اللي داروها لي زيكسبير دو كونسيبسيون بور ريزولر واحد لونسومبل ديال لي بروبليم اللي كومان في لانفورماتيك. باغ اكزومبل دي بروبليم ديال لا كرياسيون ديال لي زوبجي. كيف ما كنشوفوا غنعطي اكزومبل واخا اللي ماشي هو لو ديزاين باترن او بيان لو باترون دو كونسيبسيون اللي غنبدا به كوم لو سينغلوتون اللي هو مشهور بزاف. باغ اكزومبل لا عندنا ان بروبليم بغينا نانستونسيو ان اوبجي اون سول فوا. اش كنقولوا غنتبعوا باغ اكزومبل لو ديزاين باترن سينغلوتون اللي عطانا واحد لا سوليسيون. يعني الا بغينا كيقول لنا شوفوا الا بغيتو انستونسيو اوبجي واحد ها هو الكود كيفاش خاصكم ديروا ليه اكسيتيرا. دونك كيغيدينا كيعطينا لا كونسيبسيون، حنا باش نريزوليو داك لو بروبليم خاصنا نسويفيو سولمون لا سوليسيون بروبوزي. هذا هو لو ديزاين باترن. ديزاين باترن بور موا هو واحد لونسومبل ديال لي سوليسيون بروبوزي بار دي اكسبير دو كونسيبسيون بيان دو لانفورماتيك بور ريزودر سيغتان بروبليم. اول ديزاين باترن غادي نبدا به هو لو فاكتوري. دونك كيف ما قلت لكم ان لا بليبار دابا ديال لا فورماسيون ما تبقاش في فورم ديال لي سلايد والهضره بزاف، دونك غادي نحاول نافيشي اكزاكت seulement quelques slides. Ça veut dire la méthode américaine وغنبدا في لو براتيك ديريكتومون حيت بزاف ديال الناس دخلوا عنده كيقول لي لا ما بغيناش تبقى دير لنا الكور اكسيتيرا، باغيين غير الكود. مي بور موا ما غاديش نحاول نشونجي لا ميثود كومبليتمون، ضروري من لي سلايد باسكو كنعطيكم كيلكو نوسيون دو باز باش تفهموا اشنو كندير ولا اش باغي نوصل. ماشي بحال نكوبي الكود من شي قونت ونحطو ونبدا نشرح فيه اكسيتيرا. نو، انا كنامن انني لانجينيوري كتفهم الحاجه منين جايه كتبقى تكتب وانت فاهم اشنو كدير، ماشي حيت لو كود غيقدر اي واحد يكتب لو كود، مي ماشي كلشي كيفهم. دونك لو ديزاين باترن فاكتوري او بيان فابريك اون فرونسي هو واحد لو ديزاين باترن دو كرياسيون. حيت لي ديزاين باترن كيف ما قلت لكم مفرقين على ثلاثه. كاين لي باترون دو كرياسيون ça veut dire pour créer des objets, des structures pour structurer et du comportement. Donc غنحاول نديطايي كل واحد ابار، مي maintenant غنحاولوا نديروا les 5 frameworks de création. عندنا fabrique abstraite, monteur, prototype et singleton. D'abord غنبدا seulement factory. Donc factory est normalement un design pattern ou bien un patron de conception de création ديال les objets. دونك هو كيحاول يكاسي لينا ديك لو كوبلاج فور اللي كاين اونتر لي زوبجي. دونك اش كيقول لنا الا بغيتو تكريو ان اوبجي با او ليو دو باسي بار نيو في جافا خليو لا كلاس مير كي سو شارج انها تكري لكم لي زوبجي. دونك لو بروبليم تخيل معايا عندك واحد لابليكاسيون ديال لا جيستيون. باغ اكزومبل انت عندك واحد المحل كتكري به الطوموبيلات. دونك كرييتي واحد لابليكاسيون دو ا زيرو كي سو باس سور لا لوكاسيون دي فواتور. ابري اجوتيتي مثلا الشركه كبرات وليتي كتاجوتي مثلا دوطخ جو سي با فييكول. باغ اكزومبل عندك مثلا دابا لي كاميون، عندك لي باطو اكسيتيرا. مي لابليكاسيون عندك من ا جوسكا زد كتكريي جوست les modèles de les voitures. Donc, tu as deux solutions. La première solution, c'est que tu dois changer le business model, tout le code qui a changé, pour prendre en considération l'instanciation et tout. Ou c'est risqué parce que tu vas changer le code. Il y a des régressions, etc. Sinon, tu vas ajouter une classe mère qui se charge de créer les objets. Ou ça dépend du besoin. غتقول لك لا كلاس مير soit تكري لك une voiture, soit تكري لك des bateaux, soit تكري لك par exemple je sais pas des camions etc. Donc هذه هي la solution. Donc la solution هو اننا utiliser le patron de conception fabrique
اللي كيمكن لينا اننا نديبلاسيو لي زابيل ديريكت au constructeur au lieu d'utiliser new. غادي utiliser par exemple la classe un interface abstrait qui nous permet d'instancier des objets non pas avec directement avec new, mais par exemple on va utiliser la méthode create product qui nous permet d'instancier les objets. نحاول نشرح هذا لو دياغرام دو كلاس. دونك اول حاجه كندير هو اننا كنديفينيو الانترفاس. باغ اكزومبل الانترفاس هنا عندنا برودكت. هذا الانترفاس هو اللي كيكون كومان اونتر تو لي اوبجي. يعني اي اوبجي خاصو يكون كي امبليمونتي برودكت. دونك مثلا هنا عندنا دو كلاس كي امبليمونت برودكت، عندنا برودكت ا et برودكت ب. لا دوزيام دو شوز قلنا اننا كنكريو الانترفاس كنديروا l'implémentation et du coup maintenant la troisième des choses c'est la classe créateur. mais خاصكم تعرفوا ان create product ماشي هي qui se charge de créer les objets mais qui retourne les objets. نقدروا نغونديو la classe abstract ou bien abstract pour que les autres classes, tu vois, vous voyez là, il est abstrait pour que les autres classes qui héritent de la classe créateur puissent la modifier ou bien puissent la surcharger. Bon, هذه هي la solution. Ça veut dire qu'on crée la classe mère كتشوفوا هنايا اللي كتمكن لينا ان نكريو دو اوبجي. وهاد لا ميثود هذه كتغدي فينا في لا ميثود في لا كلاس ا et la classe b باش هما كيغوتورنيو لينا لوبجي. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. دونك ماشي لا كلاس كرياتور اللي كتكريي ديريكتومون لا كلاس، مي نورمالمون راه هادو اللي كيكريو لور بروبر اوبجي. بون جو سي كو اول مره غادي نشوفوا سورتو اللي عمرهم شافوا لي دياغرام دو كلاس صعيبه شويه، مي غادي نحاولوا نشوفوا ان ميم طون ان اكزامبل اللي غادي نحاولوا نكريو دو ا زد باش تفهموا. بون على بركه الله. Elle est déjà créée, donc on va supprimer parce que je vais pas faire le même exemple. Supprimer carrément. Hop. Créons un projet Java. Là, on met par exemple design pattern factory. بون حنا maintenant واش غادي نديرو؟ غادي نحاولوا نكرييو واحد الباكيج توجور. غادي نحاولوا نكرييو واحد الانترفاس اللي نقدروا نسميوها باغ اكزومبل حنا كيف ما لا بلوبار ديال لي كور كيتبازاو سولمون سور لا فورم. غادي نحاولوا نديرو باغ اكزومبل واحد الانترفاس كي سابيلو شيب اللي غتكون فيها وابري غادي نحاولوا نكرييو دي سيركل اي دي ريكتانغل. دونك هاد لا ميثود هاد الانترفاس شيب غتكون فيها واحد لا ميثود draw ou bien draw pour dessiner. et après كيف ما قلنا غيكونوا عندنا دو فورم par exemple هنا حنا خدينا لي برودوي. دونك هذا هو لو برودكت هو شيء. غادي نحاول نكريي دو كلاس غادي نسمي الاولى سيركل اللي غاتامبليمونتي هاد الانترفاس. دونك لحد الان حنا غادي مزيان. خاصني نعاود نغوديفيني هادي غادي نافيشي سولمون ان ميساج. دونك سيزو غادي نسميها درا سيركل غادي نحاول ندير لا ميم شوز. اوب لا ماشي غادي نحاول ندير لا ميم شوز بور سكوير. يعني عندنا هنا مربع ودائره بجوجهم سو سون دي فورم. هوب لحد الان مزيان. خاصني ريديفيني لا ميثود لا ميم شوز نكوبي هذا. لحد الان انا كرييت دراو سكور. لحد الان انا كرييت لو برودوي ديالي كرييت créer l'interface et créer les classes qui implémentent
qui implémente l'interface. Donc maintenant d'abord اش غادي ندير غادي نحاول créer create product. Normalement غادي نحاول create product. هذا c'est une classe, comme vous voyez c'est une classe اللي غتكون فيها اللي غيكون فيها le projet ou bien normalement كاين deux façons de faire. غادي نوريكم كيفاش نديرو sans passer directement par هاد les classes. غادي نحاول نكري directement une classe qui s'appelle par exemple shape factory. هنا غادي ندير public directement shape ياك وغادي نباسي ليها par exemple get shape. هنا غادي ناخد string ou غادي ناخد par exemple هذه une méthode la plus simple غادي ندير ليها par exemple string shape. يعني هو غايقول لي اش من فورم باغي. if shape point equals circle return new circle. Else if shape point equals square return new square. Else return new. دونك اش كنقول ليه قلت ليه هو غادي يعطينا لو نون ديال لوبجي اللي باغي. الا كان سكوير غادي نعطيه ليه كان سيركل غنعطيه ليه. دونك نحاول نكري ماتنو لا كلاس مين دونك هاد لا كلاس مين غادي اش غنانستونسيو لوبجي فاكتور اللي هو شيب فاكتور حيت نورمال حيت هو اللي غادي يكري ليا لا كلاس. factory est égal new shape factory. Sinon نقدروا نديروه statique directement. نقدروا نديروه statique directement. نديروه statique باش نيفيتيو اننا نكريو لا كلاس مي بون غادي نعيطوا عليه directement. La plupart كيكون statique. Donc غادي ندير par exemple le shape circle est égal hop get shape وغادي ندير ليه circle وهاد circle غادي نعيط على draw la même chose غادي نعيط على square point draw. غادي نيكزيكوتي غادي نشوفوا انه كريي ليا لي دو اوبجي draw cycle and draw square. هذا هو لافونتاج ديال الفاكتوري. حاجه وحده اخرى ان لافونتاج ديال الفاكتوري هو انه كاشا لينا لوبجي فاكتوري باغ اكزومبل لو شيب اي سيركل. فو فويي ان ليوتيليزاتور ما عندوش لاكسي. دونك كتقول ليه انه باش كتكاشي لامبليمونطاسيون كتقول ليه ها انت الا بغيتي مثلا هاد لا كلاس il suffit انك تيتيليزي الفاكتوري عيط على لوبجي باغ اكزومبل get shape باسي لي لو بارامتر اش من اوبجي باغي هو كي سو شارج انه يكري لك لوبجي اللي باغي انت. دونك هادي كنيتيليزيوها سورتو بور كاشي نغونومي هذا حيت نورمالمون لو نون ديال لي كلاس خاصهم يكونوا او ماجيسكول وما خاصنيش ندير هاد ليغار هذا. كنقول ليه انه فوالا الا بغيتي تكري لا كلاس عطينا غير لوبجي نتايا اشنو باغي وحنا غادي نتكفلوا بكل شيء. يعني هذه بور كاشي نورمالمون كتكاشي لامبليمونطاسيون ديال لو كود. هذه قلنا هي لامبليمونطاسيون لا بلو سامبل. سينو الا بغينا نيتيليزيو باغ اكزومبل هاد لو كود هذا كاين كيلكو شونجمون. غادي نخليو هاد لو شونجمون بور لو كور
pour le prochain cours ان شاء الله باش نامبليمونتيو هاد لو دياغرام دو كلاس. دونك ما نعقدوش القضيه. دونك ما تنساوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الا ما فهمتوش شي حاجه ولا لقيتو انني جربت شي حاجه نزلوا قولوها في كومونتير، ما عنديش مشكل اجوتي فيديو جوج ثلاثه اربعه. المهم عندي هو انكم تفهموا، وما تنساوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.